سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى شي خير. قبل ما نبدا la vidéo ديالي كنبغي نهنئ الناس اللي لقاو الوليد ديالهم ونوصل واحد الرسالة للناس اللي كيثيقوا المنواله، يعني جيران جداد، شي حد اللي يعني ماشي مأصل معاك وزايد اصلا واخا الجيران ولا اي حاجه. ما نقدروش نخليو وليداتنا نتعرضوا او نمشيو شي بلاصة نسافروا نخليو ولادنا ولا بزاف الحاجات بزاف، surtout دري صغير. ومهم ما كايناش الثقة بصفة عامه، ما يجيش الواحد ويخلي ولادو. هانتوما شفتوا المثل قدامكم، وهاد القصة نبغيها تكون للعبره لاي واحد يعني كيقول زعما ماشي مشكل نخلي ولدي معاه ولا نمشي نسافر نخليه ولا نخليه يسافر مع بنادم ولا شي حاجه، لا. المهم بداو على بركة الله. الفيديو ديال اليوم هو عبارة عن معجون الاسنان اللي يمكننا نصاوبوه في البيت، اللي يمكن لكم تصاوبوه في البيت بمواد يعني كاين منها اللي متوفر وكاين اللي ماشي متوفر، كنشريوهم عند العطار، يعني مواد سهلة بزاف. نتقاسمها معكم، واللي ما قدرش يصاوب هادشي عاد يلتجئ ليا، اللي يقدر يمشي يقيد ويمشي يقاد هادشي ويصاوبو، واللي ما قدرش انا كاينه هنايا توصيل لجميع المدن. المهم نبدا بهذا المعجون هذا. الصراحة انا طحنته وداكشي عاد قلت علاش لا ما نديرش الفكرة في اليوتيوب. المهم هادشي كتشوفوه هكا كحل، هاد la poudre هادي، هاد la poudre هادي البنات واحد الرائحة طالعه منها يا سلام. غتكونوا عارفين ان فيها الفاخر لان فيها كحلة. المهم هاد المادة هادي كتكون كما قلت لكم البنات، هاد المادة هادي كتكون من الفاخر او الفحم، ماشي داك مدور وداك الشيء، لا الفحم العادي البلدي اللي كنشريو، الفاخر اللي كيتخاد بالعبار، تكون حاجة مزيانه وكيتعزل، ولان بعض المرات كنبقى فيه شي خشب ولا زبل. المهم كيتعزل كيتغسل كيتعاود يتيبس عاد كيتطحن. نطحن معاه هنا القرنفل، نطحن معاه كمية يعني المهم نتوما على حسب الكمية اللي غديروا، عينكم ميزانكم، يعني الا غديري واحد شوية اللي كنتيه راه غديري غير شوية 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 من الحاجة. المهم كاين القرنفل هنا وكاينه الملحة، الملحة ديك الرطبة انا غنوريكم ال sachet ديالها. هذه هي درتها في الحك ولكن بقات هذه غير باش نوريكم ال sachet. وقشور ديال الرمان البنات تمام ميبسين ومطحونين، سواك، بيكربونات الصوديوم. هنا عندي واحد le mélange اللي فيه اللويزه، الزعتر، الزعيتره، الورد، الخزامه، الشيح، اليازير، هادشي كله مجموع هنايا حتى هو كنطحنو هنايا مع هادشي هذا. والنافع كذلك فيهم حتى النافع. وهادشي كله كنخلطو بدبس الرمان. كتعرفوا ان الرمان القشرة ديالو مزيانه اللثة ديال الفم كتجمعها، رائحة الفم الكريهة، تسوس الاسنان. المهم ملي كتاكليها كتحسي بالفم ديالك بحال تجمع مزيانه. داكشي علاش درتها هنا هي والسواك. وهنا غادي نخلط بالعسل ديال دبس الرمان. اللي ما عندوش البنات يدير العسل الا كانت حره، الا ما كانش العسل حر بلاش، يكتفي غير بال dentifrice. dentifrice او معجون الاسنان شري ماركة مزيانه كنعرفوها. كيمكن لكم ديروا حتى داك ديال السواك ماركة مزيانه. المهم غناخذ هاد ال dentifrice، بيكربونات الصوديوم antibactérie، كلشي كيعرفها antibactérie. واللي عنده vitamine E يزيدو، غادي نزيد فيها حتى vitamine E. وغادي نخلط هادشي كامل وغادي نديرو حكيكات اللي هاد القياس هذا. المهم هادي كنبيعها ب 15 درهم. المهم غادي نضيف هاد الدبس. نبقى نحرك الخليط ديالي تنحصل عاوتاني على معجون اللي غادي يجي في la brosse، ما غاديش يبقى يتفرس ليا او يضيع. واحد الريحة البنات طالعه غزاله غزاله غزاله. يعني ها المعجون اللي كنغسلو به بوحدو، هاني زدت عليه بزاف ديال الحاجات، ما غتبقاش محتاج البامبوش ولا طيبي تغلي داكشي باش بديت منضي به، لا صافي. يعني حكه ديال ال dentifrice غتكون قاده باش تحمي الاسنان وتحمي اللثة وتحمي الاسنان من التسوس. نستعمل يدي حسن. هانتوما نقدروا نديروا بها غريبة، شوفوا على غريبة تفقع مع بيكربونات الصوديوم، عرفتي غتجي غريبة ديال الفاخر. يا سلام. هانتوما البنات يمكننا نديروا بهم هكا بحال عقيقات صغيرة بحال هكا، كديرها فوق la brosse à dents بحال هكا وكتحكي بها، كتفزكي الشيته وكتحكي بها بالصحة والراحة. كيف كيمكننا نخليوها غير بحال هكا، نخشيو الشيته، كنخشيو الشيته نغمسوها مزيان، وانا كنديرهم هكا في هاد les boîtes هادو بحال هكا. كل واحد تياخذ واحد شوية حتى كتحكي سناك ال dentifrice تسالي تاخدي عليها، تاخدي غير شوية وكديري في la brosse à dents وكتحكي به السنان ديالك، عرفتي كتخلي واحد البيوضه. المهم البنات انا عمرت الكيكات كيف ما كتشوفوا، كندير هكا الكبار وكندير هاد الصغار. هادو كيتباعوا ب 45 درهم وهادو ب 15 درهم. المهم شنو بغيت نقول لكم، انا طحنت داكشي كله في الماكينة اللي كنطحن فيها الكبيرة، اللي ما عندوش. وكما قلت لكم يمكن لكم تعوضوا الفاخر بالخبز، تحرقوه complètement يولي فاخر يولي كحل، يمكن لكم تا هو يعني نفس النتيجة. طحنت كلشي انا كنطحن نخلي الفاخر صحيح. بالنسبة اللي ما عندوش هاد الماكينة الكبيرة بحال اللي عندي اللي دائما كنصور فيها، هادي اللي ما عندوش بحال هادي يستعمل يدقوا في شي مهراز ولا شي حاجة عادي، يديروا في بحال هادي ديال العطريه مثلا، شوية بشوية. المهم نتوما غديروا غير شوية راه تيقدكم هادي. الدخان كيطير ناري الحيط ولا اللي خصني كلشي نمسحو هنا. ساليت. ناري ناري قفات. واو عرفتي ما خصنيش نحل هذيك الساعة تتبرد مع ديك la pression بحال كنمشي عصيفه. شفتوا يا لطيف يا لطيف يا لطيف، الدنيا ولات عندي فاخر. هاد الفاخر كنطحنو للشعر باش كنخلطو مع الصباغه الطبيعية ديال الشعر، لكن انا جدمت ما يكونش هادشي دابا نمسحو بجافيل. شوف باقي عرفتي علاش حيت كتسخن.